ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. الجو حر وبتحسي ان ريحة جسمك بتتغير بسرعة. النهاردة هقولك على روتين صيفي بسيط يخلي جسمك ناعم ومنعش وريحته تجنن طول الوقت. ابدأي بالشاور منعش بصابونة طبيعية ريحتها انتي بتحبيها زي اللافندر او جوز الهند، واستخدمي ليفة ناعمة عشان تشيل الجلد الميت وتخلي بشرتك تستقبل المرطب. التقشير الطبيعي مرة أو مرتين في الأسبوع على حسب الكمية اللي انتي محتاجاها لجسمك. هيكون سكر وزيت جوز هند ونقطتين زيت عطري، ممكن يكون برتقان أو نعناع. السكر هيقشر بلطف، والزيت الجوز الهند هيرطب، والزيت العطري هيثبت الريحة الحلوة لبشرتك. بعد الشاور جسمك محتاج ترطيب على طول، استخدمي لوشن يكون خفيف أو زيت أطفال مع شوية من عطرك المفضل، هيخلي ريحتك ثابتة ساعات طويلة. في حيل بسيطة بتخلي الريحة تفضل على طول ثابتة، زي مثلا ترش البرفيوم في أماكن النبض بعد ما ترطبي، أو تبخي شوية على الهدوم من بعيد. وممكن تستخدمي مزيل عرق طبيعي وفيه زيت عطري. اشربي مية كتير وغيري هدومك الداخلية باستمرار. اختاري عطور خفيفة ومنعشة للصيف زي الليمون أو الزهور. طبعا دي شوية نصايح بسيطة، وفي حاجات تانية لازم تتجنبيها عشان تفضل ريحتك حلوة طول الصيف. النصايح اللي أنا قلتها لك دي مهمة. اشربي مية كتير يوميا، على الأقل 2 لتر في اليوم، بترطب الجسم من جوه وبتقتل الريحة الكريهة. استحمي يوميا أو بعد العرق الشديد، زي خصوصا بعد التمرين أو خروجة من الشمس. استخدمي مزيل عرق طبيعي في زيوت عطرية زي اللافندر أو النعناع، وترش العطر في الأماكن الصح زي المعصم أو الرقبة وورا الأذن، بتساعد على ثبات الريحة جدا. واختاري عطور صيفية خفيفة ومنعشة زي البرتقان أو الورد أو النعناع. وغيري هدومك الداخلية يوميا خصوصا في الصيف عشان تحمي نفسك من البكتيريا والروايح. الحاجات اللي لازم تتجنبيها: العطور التقيلة والدهنية في الصيف، بتتفاعل مع العرق وبتدي ريحة مزعجة. لبس الهدوم الصناعية زي البوليستر بتخلي الجسم بيعرق أكتر وبتحسي بالريحة. تأجيل الاستحمام بعد التمرين أو الخروج بتخلي البكتيريا تتكاثر وبتسيب ريحة مش لطيفة. استخدمي صابونة ما يكونش فيها كيماويات، ممكن تسبب جفاف أو تحسس للبشرة. رش العطر على جسم وهو مش نظيف بيخلي ريحته وحشة بدل ما تبقى ريحته حلوة. بس كده، جمالك مش بس في شكلك لكن كمان في ريحتك وحيويتك. جربي النصايح دي وهتعيشي صيف بكل ثقة وانت عايش. لو عجبك الفيديو ما تنسيش اللايك والسبسكرايب، واستنيني في وصفات وروتينات تانية كتير هتحبيها جدا. باي باي.